اهالي مدينة الصدر صارت خدمة التوصيل مجانية ل 80 قطاع. مندي قصر اليمن اللي بمدينة الصدر سووا عروض واسعار كلش مناسبة، تعال اقول لكم عليها. واحلى شيء بالمطعم تعالوا شوفوا شنو هو. مثل ما تشوفون الديكورات كلش حلوة وراقيه، واكيد المطعم بيه بركة لان بيه صوره الشهيد الصدر. احلى شيء بالمطعم تدرون شنو هو؟ انه بيه مصعد تقدرون تصعدون الطابق الشباب والطابق العوائل من المصعد. اكيد تريدون تعرفون الاسعار، تعالوا يمي شوفوا لي هذا العرض الاول. دجاجة كاملة وياها نص كيلو لحم ب40,000، تجي وياها مرق وخبز وبطل بيبسي، وخدمة توصيل مجانية ل 80 قطاع بمدينة الصدر. هذا العرض الثاني همينه ب40,000، تعالوا شوفوا لي اياها. ام العراوي، هاي ام العراوي مين متكونة؟ تعال باعوا، همينه نص كيلو لحم ودجاجة كاملة، وتيجي بهاي الصينية ام العراوي وياها المرق والطرشي والبيبسي والخبز، والخبز ابو السمسم كليته ب 40,000. بس شنو هاي صينية ترى ترجع للمطعم، ما تاخذوها لكم. وهذا العرض ب 30,000، تعالوا شوفوا مين متكون، نص دجاجه ونص كيلو لحم، تشوفون بهاي الطريقة الحلوة. من اقول لكم اللحم والدجاج كلته عراقي، تعالوا اثبت لكم همينه. تشوفون الرقبة وين؟ اكو مجمد بهيك رقبة طويلة، هو هذا الدجاج. تعال باعوا، باعوا العظمايه بياضه ثلج، هو هذا العراقي ودرجة اولى. بس شوفوا لي درجه الاستواء وشلون تاخذ اللحمايه. تعالوا شوفوا لي درجه الاستواء. مهند يقول مالتنا مال اللحم، شوفوا لي اللحمايه عراقية، نخليها هنا، نخلي فوقها ليمونه وطرشيه شويونه ودقوص شويونه. لا يابا، هاي خاف تطلع لك هذا الفيديو بالليل بشرفك ترحمه لابويا، تمام؟ قول الف رحمه على روحه لابوك عمر، تمام؟ لان ادري بيك تشوفني بالليل وجوعان وهمي يا جمل. اليوم انا كنت مندي قصر اليمن، مدينة الصدر، مجاور ساحة مظفر، مندي قصر اليمن.